Orange و citron. ها هما تاع بيض. ماشي بالكيله خوتي، كيله تاع بيض، كيله تاع سكر، كيله تاع زيت. خوتي ملعقة صغيرة نصف تاعها la vanille نسيتها في البديه. كيله خوتي تاع زيت، كيله تاع زيت غادي نديرها بالتدريج. خوتي عندي السمسم، الجلجلان، حنا نقولوا له في الجزائر الجلجلان، ها هو نكثروا. هي حبها هاد الجلجلان، حبها الجلجلان، نكثروا تجي ريحتها شابه، الله يبارك. وعندي paquet تاع خمارة ها هو، نخلطو جيدا. هذا هو القوام تاع العجينة، ها هو يجي كيما هكا يتلصق في اليد، ها هو يتلصق. هنا الآلة تاع العصارة، حلوة العصارة، وها هي العجينة اللي تحصلت عليها. الآن غادي نبدا نشكل. ها هو داخلتي، نتوما تتحكموا في الحجم اللي راكم باغيين ديروه. انايا راني باغيتها، ها هي. ها هي الزواقه اخوتي، ها هي غادي ندخلها four حما، الشكل يكون كاع كيف كيف. ندخلها ال four درجه 180 لمدة 20.